شمري أرماني طال عمرك. ونعم وسبعة نعم. سلطان حدثني حدثني عن أنا ودي أقول لك سالفة بسيطة ما تأخذ نص دقيقة. سم أنا كنت بسألك عن العيد بس أعطني سالفتك. لا ما أبي العيد لأني أنا حق عليه يعني أجيب العيد قبل يجي. ترى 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 من الأشياء الجميلة الأشياء الجميلة إنه أنت تجيب العيد. صح تفضل. وأنا فخور بهالشيء. تدري الحين وش سوي أنا؟ إيه؟ هذا ذكرت على أمرك سالفة رجال قديم. أنا الحين قاعد أحارب ترى. إيه؟ هالرجال ذا قالوا نبي نغزي ربعة. أكمل ولا؟ إيه كمل خلنا خذ راحتك. قالوا بغازي ربعة قالوا جونا حنشل. حنشل. يبون يسرقون هذا. تكفى يا فلان. يسرقون حلال. إيه هذا فارس فارس فارس. شباب فارس. الله يرحم والديكم أنا أسولف هنا. تفضل. هذا فارس. والحنشل جو الربع تكفى يا فلان تكفى يا فلان قال فلان ماني قايم قال ليش قال ماني قايم قال تكفى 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 مخذل شوي يوم راحوا كلهم اول هم مستهزئين به يوم راحوا كلهم لما ربلشوا كلهم خلاص بالحلال وهو يقوم يوم قام ويروح للاول يقص راسه والثاني يقص راسه والثالث تدري يوم ركب الخيل وقال كذا بالخيل ان الخيل حفرت ذراعه كذا منقول لا اله الا الله منقول الركوب اي ويرجع بروسهم ماسكها قالوا جا سلطان الصباح جا سلطان الصباح جا سلطان الصباح قطع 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 ايش رايك بالله لا ما شاء الله تبارك الله ما شاء الله يعني الله لا يضرك صراحه عبد الله وش اخوان خل وش اخوان خل ها وش اخوان خل احبك مره